غياب الطلاب من المدرسة ما بقاش يوم وهيعدي. دلوقتي أيام الغياب الطالب هتبقى مش في مصلحته. الوزارة فعلت نظام تسجيل الغياب الإلكتروني مع شوية تحذيرات وإجراءات قانونية هتتاخد ضد الطالب المتغيب. ومش هو لوحده، كمان المدرس اللي ما بيدخلش الحصص هيتاخد ضده إجراءات. طب إيه اللي هيحصل معاهم والطالب هيتعاقب إزاي؟ أنا آية يونس وتعالوا نشوف التفاصيل في التقرير اللي معانا ده. لو بتغيب ابنك كتير من المدرسة اعرف إن الموضوع مش هيعدي سهل المرة دي، لأن وزارة التربية والتعليم الفني شددت على ضرورة التزام الطلبة بإنه يروح المدرسة، وأكدت على إدارة المدرسة إنها تفعل خاصية التسجيل الإلكتروني للغياب على مدار الأسبوع لكل المراحل التعليمية، وإن في حالة غياب طالب من الإعدادية أو الثانوية العامة لازم يبلغوا أولياء أمورهم إنه غايب أو إنه مش ملتزم باقي اليوم الدراسي. يعني لو ناوي تزوغ خلي بالك بقى والتزم، لأن في حالة إن الطالب تخطى غياب 30 يوم منفصل و15 يوم متصل من أيام عدد الدراسة بعد خصم أيام الغياب بعذر مقبول، في البداية هيتبعت له إنذار، وفي حالة إنه ما استجابش هيتم فصله من المدرسة. لكن طالب الثانوية مسموح له إنه هو يجدد قيده مرة تانية، بس ليه الحق في مرتين بس هم مش لوحدهم اللي عليهم التزامات، كمان مدرسين تالتة ثانوي وإعدادي أكدوا عليهم إنهم يلتزموا بجدول الحصص واتخاذ إجراءات قانونية ضد المدرسين المتغيبين ومش ملتزمين بيها، علشان ما يكونش عند الطالب أي مبرر لتغيبه عن المدرسة، خصوصا إن أغلب الأهالي بتشتكي إن مدرسين تالتة ثانوي في أغلب المدارس مش بيدخلوا الحصص، وده بيشجع الطلاب إنهم ما يحضروش. والدولة هدفها حاليا إنها تنشئ نظام تعليمي ملتزم، وعلشان تساعد إن ده يحصل طلبت الوزارة من المديريات التعليمية ومديرين المدارس الإعدادية والحكومية إنهم يقدموا تقارير شهري على مدار العام الدراسي بيشمل العدد الإجمالي وعدد الحاضرين وعدد الغياب ونسبة الغياب بالمرحلة الإعدادية والثانوية العامة، وهيتم عرضه على الدكتور رضا حجازي، وكله بغرض إن العام الدراسي يبقى منضبط. كمان وفرت للطلاب حصص مشاهدة ومجموعات تقوية بيقدمها مجموعة مدرسين مختلفين، والطالب يختار المدرس اللي بيستفاد منه. وتنفيذا لتوجيهات سيادة الوزير زار محمد عبد التواب وكيل الوزارة بمحافظة بني سويف مدرسة الشهيد محمد أحمد صيام الإعدادية لمتابعة العملية الدراسية، وكمان دخل الفصول ولاحظ حضور الطلاب وتابع سجلات الحضور والانصراف والأجازات وسجلات الأمن، وأكد عليهم تنفيذ أوامر الوزارة بتقديم التقارير الشهرية ومتابعة الغياب اليومي وتفعيل التسجيل الإلكتروني للغياب لكل المراحل التعليمية. كمان أكد تفعيل الأنشطة التربوية مع بداية اليوم الدراسي، ولأن الإذاعة المدرسية هي أول حاجة الطالب يستفاد منها في بداية يومه، فأكد على اختيار موضوعات مهمة في الإذاعة المدرسية زي المشروعات القومية ومبادرة حياة كريمة. ومش بس المدرسين والطلبة هم اللي عليهم الأوامر والتوجيهات، لكن كمان مديرين المدرسة كان ليهم كلام موجه، وهو إنهم لازم يوصلوا المدرسة بدري قبل الطلبة والمرور على مباني المدرسة ويتأكدوا من سلامتها ونظافتها، ويتابعوا الموضوعات في الإذاعة والتزام الطلاب بالطوابير. الأهم هو تشديدهم على مشرفين المدرسة التأكد من نظافة المدرسة ومنع الزحمة سواء على بوابة الخروج أو على السلالم، علشان محدش من الطلاب يتصاب، وكلها خطط في مصلحة الطلاب، خاصة إن السنتين اللي فاتت الطلاب ما كانوش ملتزمين بحضور المدرسة بسبب أزمة كورونا، لكن دلوقتي الوزارة بتحاول إنها تصلح الأمور وترتقي بالتعليم.